شوف يوسف مسكين يخدم على شر ويغيدي. والله هذا الانسان صعيب وخدام ونحبه في الله، ما شاء الله عليه. هذا الانسان يستاهل كل خير. بصح نسقسيك، هذه طوموبيل يغسل فيها تاع من؟ كروسة هادي تاعو، الله يبارك، ساعة ونال. آه تاعو، عباس سلام تاعو ولا ثقيله. اه وهي العزيز، انا كيما عرفتو مازالو، بالك انت كش ما درت له تبدل عليه. مالك راك تهضر هكذا؟ انا عندي عليه واحد الاتو نحكيه لك، راسك يحبس. اه واحبس احبس. كي كان زوالي ويتمرمد كان مليح، وربي كي فتح عليه الحمد لله بالحلال ولا ماشي مليح. هذا اللي راك تشوف فيه كي كان ينوض على 4 تاع الصباح انا كنت نشوف فيه، شفتو غير كي كسبت الراس. صح اخويا يوسف، واش راك؟ لاباس؟ تباتي تاع رجال العزيز الغالي. صح اخويا.